السلام عليكم ورحمة الله. غادي نحاولوا الآن نديروا واحد البريزونطاسيون يعني في الباوربوينت. إذا بالنسبة للباوربوينت الفيشي كامل كيتسمى يعني بريزونطاسيون، وهاد لي باج اللي كنكتبوا فيهم كيتسموا لي ديابوزيتيف. في الوورد كنا كنقولوا دوكيمون وهادوك لي باج. في ليكسيل شفنا بأن كلاسور هادوك لي في دو كالكول، وبالنسبة للباوربوينت اللي شفنا في الحصة اللي فات فهو كيتسمى بريزونطاسيون وهادو لي ديابوزيتيف. إذا بور لي ديابوزيتيف إذا كاينين عندنا هنا في أكوي نوفيل ديابوزيتيف. إلا بغينا نضيفو شي وحدة كنختارو على حساب المحتوى اللي بغينا نديرو. إلا بغينا باغ اكزومبل ديابوزيتيف دو تيتر ou bien titre de section ou bien titre et contenu ولا titre seul ولا دو contenu اللي بغينا نديرو الكومباريزون ولا تيتر او تكست او ليجوند على حسب شنو بغينا. اذا يكفي باش كنكليكو على وحده فيهم او بيان كونترول ان او بيان لا توش اونطري، كلهم هادو كيضيفوا لينا النوفيل ديابوزيتيف. بغينا نسيبريميوها ميم شوز كليك دغوات سيبريمي لا ديابوزيتيف. بغينا نبدلو لهم الترتيب باغ اكزومبل ضفنا واحد ديابوزيتيف، عمرنا الديابوزيتيف ديالنا ومن بعد بغينا هادي ما تكونش في هذا المكان 3. الفو كليكي غليسي حتى البلاصه اللي بغينا باغ اكزومبل هنا ونطلقوها، وبالتالي هو عندنا الترتيب اللي بغينا. اذا من بعد ما كنكتبوا الكونتوني ديالنا باغ اكزومبل هنا باش ما نضيعوش الوقت راه خدينا كونتوني مقاد. اذا اختارينا الديابوزيتيف درنا الكونتوني ديالهم. غنمروا الان ثاني مرحله اللي كتكون هي لا كونسيبسيون. لا كونسيبسيون يعني غنختار واحد لو تيم، واحد الخلفيه خاصه بهم كاملين. اذا بالنسبه لا بريزونطاسيون من الاحسن نعودو نختاروا واحد لو تيم اللي يكون في لي ديابوزيتيف كاملين، ما نبقاوش نغيروا الالوان وناخذوا شي ديابوزيتيف اللي كتكون كلير فيها الكتابه واضح. اذا ناخذوا باغ اكزومبل ديابوزيتيف باغ اكزومبل هذه اختارينا هذا لو تيم، وهذا لو تيم راه ممكن نديرو لي فاريون ديالو بلي كولور اللي عندنا. اذا كولور باغ اكزومبل اللي بغينا نغيرو لو كولور ديالنا سي بون مزيان. اذا من بعد كنختارو، اذا يمكننا نختارو لي زيدي دو كونسيبسيون على حسب شنو بغينا مزيان. اذا ابري من بعد ما كنغيروا هذا المحتوى كندوزو لا ترانزيسيون. شنو هي لا ترانزيسيون؟ اذا ملي كنديروا لونطري كنديروا الديابوراما لو مود ديابوراما اللي هو لو مود افيشاج، كنلاحظوا بان لو باساج دو ديابوزيتيف ا لوطر ما كيكونش فيه واحد لانيماسيون. اذا ممكن نضيفوا لانيماسيون اللي بغينا حنا. اذا ناخذوا ديابوزيتيف اللي بغينا نديروا لها لا ترانزيسيون ونختاروا النوع اللي بغينا، كليكيو على ترانزيسيون نشوفوا لو باساج اللي بغينا. ومن الاحسن يكون عندهم ميم ترانزيسيون صافي. اذا كليك نختار النوع اللي بغيت سي بون ناخذوه مثلا هذه مزيان. اذا بالنسبه لهاد لي ترانزيسيون يمكن نختاروهم مختلفين، ولكن هو من الاحسن هادو خذوا لو ميم ترانزيسيون باش ما يكونش عندنا لانيماسيون كثيره. اذا من الاحسن ديما عاودوا تفاداو. اذا حنا دابا هي كتجريب غادي نحاولوا نختاروا انواع مختلفه سي بون. ثم غنختار لي فراكسيون سي بون. اذا نختار لينا لي ترانزيسيون. دابا عندنا ديابوزيتيف ديالنا بريزونطاسيون هما لو باساج دين ديابوزيتيف ا لوطر avec une transition. ولكن هذا لو باساج باقي عندنا افيك لي كليك. اذا يمكننا نتحكموا، يمكننا نضيفوا لو سون هنا، ويمكننا نحيدوا لي كليك ونديرو ابري واحد لا بيريود. باغ اكزومبل كل ديابوزيتيف تاخذ عندنا 5 سكوند. اذا ولا بغيناها بالكليك غنكوشيو مانيوال ونحيدو ابري صافي. اذا لا ديوري كذلك ممكن نتحكموا في لو سون ديالها، ممكن نضيفوا لو سون اللي بغينا واضح. ولكن
المهم تبقى اختيار. التروازيام باساج هو اللي غادي نشوفو كيفاش كنديرو لانيماسيون دي التكست، لان دابا الان ملي كنديرو لو بريزونطاسيون ما فيهاش لانيماسيون دي التكست. لاحظوا ما عندناش لانيماسيون دي التكست. اذا كيفاش غنديرو لانيماسيون دي التكست؟ اذا نخرجوا من ديابوراما لو مود ديابوراما. اذا لي مود اللي عندنا كاين عندنا لو مود نورمال هنا، لو مود تريوز باش كيعطيني لي ديابوزيتيف اللي كاينين وحده حدا الاخرى، ثم لو مود ديابوراما. لو مود ديابوراما هو لو مود ديال العرض، كيفاش كنديرو العرض. بغينا نخرجوا من لو مود ديابوراما كندخلوا ليه F5 ولا في الكليك على لو مود ديابوراما، بغينا نخرجوا بلا توش ايشاب. سي بون. اذا نرجعوا لو مود نورمال. اذا شفنا الان في المره الاولى من بعد ما كنكتبوا كتكون عندنا لا كونسيبسيون، كنختاروا النوع اللي بغينا، من بعد كندوزو دوزيام مني اللي هو ترانزيسيون، وكنختاروا لا ترانزيسيون لو باساج دو ديابوزيتيف على ترافي افيك اون انيماسيون، من بعد غندوزو لانيماسيون. لانيماسيون عندها علاقه بلو تكست. اذا هنا ما كاين عندنا حتى شي حاجه ماكتيفيا حيت مازال ما حددنا ليه فين هو لو تكست اللي غنخدموا عليه. اذا من بعد ما كنكليكي على لو تكست كلهم هادو تيتاكتيفا. اذا غنديروا باغ اكزومبل يا اما انيماسيون اللي كتكون جاهزه هنا صافي، ممكننا نتحكموا في لانيماسيون. كاين عندي لو بوطون هنا افيشي لي زوبسيون سوبليمونتير دو ليفي. اذا هنا باغ اكزومبل يمكن لي نتحكم في لو سون، يمكن لي نضيف لو سون ديالها، يمكن لي ندير انيمي لو تكست يا اما تو سيمولتانيمون او بيان باغ مو، هنا باغ مو، ou bien نعاودو نرجعو ou bien par lettre. سي بون. اذا لا ميم انيماسيون ولكن تنتحكم يا اما لو تكست كاملو يا اما باغ مو يا اما باغ لتر. اذا كنجبد لانيماسيون الجروب انيماسيون كنمشي لو بوطون هنا افيشي لي زوبسيون سوبليمونتير، كنكليكي عليه يمكن لي نغير المعطيات اللي عندي. ميم شوز ممكن نضيف لهم هنا او كليك او بيان ابري لا بريسيدونت مباشره ملي كيدوز الديابوزيتيف كدوز لانيماسيون اوتوماتيك. ندوزو لا دوزيام ديابوزيتيف نديرو عليها واحد لانيماسيون باغ اكزومبل نختارو لو تيتر. هاد لو تيتر ممكن نضيفو لانيماسيون اللي كاينين جاهزين بحال هادو، ولا ممكن نضيفو انيماسيون من عندنا اجوتي اون انيماسيون. اذا اجوتي اون انيماسيون ممكن نختارو اوتر موفمون. اذا هنا اوتر موفمون ونختارو النوع اللي بغينا. باغ اكزومبل نختارو تريونغل انفيرسي. شوفوا لابيرسي ديالها سي بون. اذا هنا لوبسيون كذلك ممكن نتحكموا فيها، نديرو باغ اكزومبل انيمي لو تكست تو سيمولتانيمون او بيان باغ لتر. دابا كيكون عندنا باغ لتر، اذا كتحكموا في لانيماسيون باغ لتر سي بون. اذا ميم شوز يمكننا نديرو بالنسبه للاخرين. دابا غنمرو شي اخر كومون انسيري دي زيماج. انسيرسيون ديماج. Je clique sur le menu insertion, image. ناخذ par exemple une image, par exemple هذه insérer. يمكننا نتحكموا فيها في الكوان هنا، ننزلوا الصورة ديالنا هنا، يمكننا نضيفوا حتى ليها une animation. إذا من بعد ما كنتحكموا في الإيماج هنا يمكننا نديروا ليها لي زوبسيون اللي بغينا، نغيروا ليها. إذا كنكليك على ليماج كاين عندي فورما دو ليماج، كاين عندي لو ستيل ديماج، يمكن لي نغير لو ستيل ديال ليماج عندي من هادو سي بون. ناخدو باغ اكزومبل هادي وممكننا نضيفو ليها لانيماسيون خاصه بها، نديرو اجوتي اون انيماسيون بيان اللي بغينا نضيفو اون انيماسيون سي بون. إذا ها لانيماسيون يمكننا نضيفو كذلك يا إما أو كليك أو بيان
ابخي لا بريسيدونت على حسب شنو بغينا. يمكننا نتحكموا في لو فولي دانيماسيون. لاحظتوا هنا لو فولي دانيماسيون غنضيفو غيضاف لينا هنا في الجنب. كيبان ليا مثلا فين هي الانيماسيون اللي غادي تسبق. دابا عندي هذه هي اللي فيها ان هي ديال ليماج. يمكننا نضيفو l'animation بالنسبة لو تيتر. ajouter une animation autre mouvement ou bien ننزلوه هنا للأسفل نديرو une chemin personnalisé. إلا لاحظتو ajouter une animation chemin personnalisé ورسمو حنا الشومان اللي غيدير لينا لو باساج ديال لو تيتر. باغ اكزومبل ننزلوهم حتى لهنا ونطلعوه ونجيبوهم ونردوهم باغ اكزومبل. اذا ها هو الانيماسيون ديالنا يمكننا نتحكموا فيها بحال هذا الشكل. اذا نشوفوا لا بيرسي. اذا نعاودو نتحكموا فيها باش نجيبوها شويه. سي بون. إلا لاحظنا الآن ليماج هي الأولى، ليماج هي الأولى عاد كتبعها ليماج كتجينا هي لانيماسيون ديالها هي الأولى عاد كيتبعها لو تيتر. إذا لو تيتر إلا شفناه لانيماسيون ديالو كنكليكيو على لو تيتر ها هي لانيماسيون أكتيفي. يمكن ليا نغير لانيماسيون ديال لو تيتر. كاين عندي تو سيميلتانيمون غناخدو باغ lettre. C'est bon. إذا كيكون باغ lettre ميم انيماسيون. ولكن شكون هو الاول اللي كيسبق؟ فهي لانيماسيون ديال ليماج. الا بغينا لو تيتر هو الاول عاد لانيماسيون ديال ليماج نغيروا لهم الترتيب. كليكي ونجروا الاسفل. اذا دابا ولا عندي لو تيتر هو الاول لانيماسيون ديالو ليماج هي الثانيه. اذا نشوفوا لا بيرسي دابا سي بون. اذا لو تيتر هو الاول لانيماسيون ديالو من بعد كتبعها لانيماسيون ديماج صافي. اذا هنا لانسيرسيون ديماج شفناها. غندوزو الان كومون انسيري ان تابلو. باغ اكزومبل الا بغينا نضيفو ان تابلو كنديرو انسيرسيون نديرو طابلو ورسمو الطابلو اللي بغينا. يا اما النوع حنا كيما بغيناه يا اما نديرو انسيري طابلو ونعطوه باغ اكزومبل نومبر دو كولون نومبر دو لين. ناخدو باغ اكزومبل 5 et 3 لين. اوكي. اذا هاد الطابلو ديالنا نتحكموا فيه ونجيبوه في المكان اللي بغينا نعمروه بالمعطيات اللي بغينا ماشي مهم. تيتر 1 على حسب شنو بغينا. تيتر 1 تيتر 2 المهم معطيات كنعرفوا الان كيفاش نعمروهم. يمكننا نتحكموا في لو ستيل دو طابلو. لو ستيل دو طابلو النوع اللي بغينا. سي بون. نشوفوا autre chose. par exemple يمكننا نضيفوا l'insertion de graphique. insertion. إذا نختاروا graphique. نختاروا le style par exemple secteur. ونختاروا par exemple هاد le style هذا. اوكي. إذا كيخرجوا لي المعطيات ديالي. إذا نزلوه باغ اكزومبل الطابلو ديالنا. سي بون نتحكموا فيه. إذا هنا المعطيات اللي كاينين عندنا هما هادو بروميير تريميس دوزيام تريميس. ممكن حنا ندخلو بغينا غير جوج راه نسيبريميو هادو. إذا دوبل كليك بغينا غير جوج غنديرو سيبريمي. سيبريمي لهاد الطابلو سيبريمي. نضيفو الثانية سيبريمي لين دي طابلو صافي. موقع عندنا غير جوج وندخلو المعطيات اللي بغينا. كيكون دين مانيير اوتوماتيك. باغ اكزومبل ندخلو هنا 9 باش يبان لينا التغيير. اللي كانت صغيرة هي غنردوها هي الكبيرة تساوي 9. إذا لاسكو جو كليك كلشي غيتغير. سي بون ها هو التغيير عندنا. يمكننا ندخلو المعطيات اللي بغينا بحال هنا كاين عندي بروميير تريميس دوزيام تريميس. المهم ندخلو كاع ندخلو معطيات اخرى. par exemple contenu
كونتوني 1. الى لاحظنا داكشي اللي كندخلو راه اوتوماتيكمون كيتبدل عندي هنا لي فونت. يمكننا نديرو لي فونت، نغيرو فونت، نغيرو باغ اكزومبل برودوي، كيتغير عندي المعطيات كاملين صافي. ولو كونتوني هنا لو تيتر يمكننا نغيرو الشكل ديالو، الالوان ديالو اللي بغينا. من بعد كنسدو الكونتوني ديالنا سي بون صافي. الا زدينا لو طابلو صافي ها هو. بغينا نعاودو نرجعو للموديفي، كليك ضغط عليه موديفي لي دوني، وكيعاود يتفتح عندنا لو طابلو ديالنا. نغيرو المعطيات اللي بغينا، باغ اكزومبل نردو هذا 1 باش يبان لنا الموديفيكاسيون سي بون. اذا ها هو راه تغير عندنا المعطى. نسدو دابا لو كونتوني ديالنا صافي. اذا هنا شفنا كيفاش نديرو لانسيرسيون. من بعد يمكننا ندخلو لانيماسيون عليه. اذا ولا قبل من لانيماسيون ممكن نغيرو لو ستيل ديال هاد لو طابلو، ديال هاد لو غرافيك. كنا ناخدو ستيل اللي بغينا، باغ اكزومبل هاد لو ستيل او بيان هذا او بيان هذا اللي بغينا. اذا ناخدو هاد لو ستيل. من بعد يمكننا ندخلو على هاد لو غرافيك حتى هو اون انيماسيون. كليكيو عليه، فو سيليكسيوني لو غرافيك انيماسيون، وناخدو لانيماسيون اللي بغينا من هادو، او بيان اجوتي اون انيماسيون. نمشيو لشومان بيرسوناليزي، شومان بيرسوناليزي، ونديرو لانيماسيون ديالنا لي ديسان اللي بغينا سي بون. اذا عندنا لانيماسيون ديالنا. اذا من بعد il faut enregistrer le travail ديالنا. كيفاش غنسجلوه؟ فيشيي enregistrer sous. اذا هنا pour enregistrer sous كاين عندنا الا درنا لو تيب بريزونطاسيون بي بي تي، اذا غتكون عندنا اون بريزونطاسيون بحال هذه. ولا درنا فيشيي enregistrer sous واختارينا مود ديابوراما ديابوزيتيف بي بي اس، اذا في هذه الحاله غيخرج لينا فقط ليكزيكسيون ديال ديابوراما. ما غاديش يمكننا مازال ندخلو ونديرو موديفيكاسيون عليه صافي. ممكن كذلك الا بغينا نامبريميو هاد لي ديابوزيتيف غادي نديرو انغوجيستري ونختارو فورما بي دي اف صافي مزيان. اذا حتى لهنا ماشي اشكال. ونشوفوا الان الا بغينا نحولوا هذا بريزونطاسيون فيديو، اذا غنديرو اكسبورتي. دائما الموني فيشي، ولكن هاد المره غنختارو اكسبورتي ونختارو créer une vidéo. Créer une vidéo, c'est bon. ونختار créer la vidéo. نتمنى ان شاء الله تكون هذه البريزونطاسيون سهلت عليكم هذوك الاشكالات اللي كانوا عندنا في الحصه، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. والسلام ورحمه الله.